قبل ما نبدأ نعمل خلطة البانيه نصلي على النبي الأول. هحكي خلطة ماما، هي بسيطة وجميلة كلكم هتعرفوا تعملوها. اللهم صل على النبي. نبدأ بيضة، التوابل بتاعتنا فلفل وكمون وخلطة بهارات الفراخ وملح، فلفل أخضر وبصلة وفصين توم. نحط اللبن، كوباية لبن، كوباية زبادي الموجودة عندك. بهاراتنا فلفل وكمون وخلطة فراخ وملح، بصلاية صغيرة متوسطة، فصين توم أو 2 فلفل. حاجات بسيطة جدا بس هتخلي طعم البانيه تحفة. هنحط البيضة، حطينا البيضة اهي. نضرب بقى كله في الخلاط. وصفة سهلة جدا وهتلاقي الطعم تحفة. ضربها جامد عشان مش فيها أي حاجة. كمان نتأكد إن كله اختلط مع بعضه، البصل مع الثوم مع الفلفل. نحط بقى، بص الخلطة عاملة ازاي جميلة. نقلب بقى كده، ايوه. نركنها بقى ساعة ساعتين، وبعد كده ايه نتبل بقى البانيه بتاعنا بالبقسماط. ايوه، نتك على البقسماط جامد عشان ايه يمسك في حته البانيه. نمسك التانية. حاجات بسيطة جدا. انا مش بقى ايه مش برضه احط بقى يقولك دبس ورمان ومش عارفه، مش لاقي في الحاجات الكتيرة دي. بس اهم حاجة الحاجة تعجبكم، هتجربوها زي ما عملتها وهتشكروني عليها بجد. يعني انا بعمل الحاجة ديت وباكلها، يعني بعملها وبصور باكلها ساعتها، مش للتصوير بس ولا حاجة. لا، يعني انا بعمل مثلا غدايا، هو غدايا ده بصور. انا عملت البانيه، عملت جنبي طبق مكرونة، طبق سلطة وخلاص. نقلبه. خلوكم مش بياخد سوا، البانيه مش بياخد سوا يا دوب. اول ما كانت متوسطة وجميل جميل جميل. ده الشكل النهائي بتاعه بألف هنا وشفا. المكرونة تركوا عليها والسلطة. احنا بقى صايمين الستة البيت، كل سنة وانتم طيبين. ده فطرنا النهارده.